مرحبا بكم مع حكيمة من العاصمة. كما راكم تشوفوا وجدنا 4 بيض وقرصة تاع ملح وكاس تاع سكر تاع 220 وكاس تاع حليب وكاس تاع الزيت كما تقولوا كاس تاع لاتاي ومغرفة تاع القهوة تاع la vanille ومغرف زوج مغارف كبار تاع الكاكاو وزوج باكيات تاع la levure. ونطمو هاد الكيك تاعنا بالفارينة على حساب البيض. وانا هنا راني حنبدا نخلط الخليط تاعي، نبدا ندير هذاك السكر ونستعمل ال batteur ونعاودو نولو ان شاء الله. كما راكم تشوفوا انا هنا راني نطلع الخليط تاعي وراني حندير الزيت وراني حندير غير شوية. كما راكم تشوفوا انا هنا استعملت الزيت على 3 مرات ونقعدوا ديما نطلعوه بال batteur. حندير هذيك المغرفه تاع la vanille ونقعد نطلع بال batteur. وانا هنا كيفاش الخليط تاعي ولا كريمي واني حنستعمل هادوك زوج مغارف تاع الكاكاو نخلطو غير بشوي. هنا راني حندير الحليب على مرة. هنا استعملت زوج كيسان تاع la farine تاع 220 وزوج باكيات تاع la levure ونقعد يعني نخلط بلا batteur. شوفوا هذا هو القوام اللي راني حباتو. انا هنا استعملت 3 كيسان تاع الفارينه تاع 220. كما راكم تشوفوا بسم الله انا درنا الكيك تاعنا في هاد ال moule. وانا هنا الكوشة شعلتها من قبل وانا حنطيبو على 160 درجه، وبعد ما يطيب نزيدو نشعلو له من الفوق ونوريكم الكيك حاضر معاكم ان شاء الله. استعملت 220 تاع الحليب وزوج مغارف تاع الكاكاو حلو، واني حنستعمل زوج مغارف تاع chocolat en poudre كيما راكم تشوفوا، هي اللي انا حين نديرو نسقو بها الكيك تاعنا بعد ما نطيبو. وانا هنا هاد الخليط نخلط عليه ونخليه غير على نار هادية. وال glaçage هذا هو القوام اللي راني حباتو. راني حنستعمل مغرفه تاع la margarine واللي عندكم تقدروا ديروا même مغرفه تاع الزيت. تشوفوا انا هنا نحي le papier cuisson ورانا حين نديروا له الشوكولا هذاك glaçage ونوريكم الكيك حاضر معاكم ان شاء الله. هاو الكيك تاع نهار اليوم وزدنا له هذوك les pépites تاع شوكولا. وانا هنا راني حنقسم معاكم الكيك تاعي بسم الله ونوريكم هذا الكيك خفيف بالبزاف، يعني تقدروا تحضروه للعائلة تاعكم وخفيف خفيف خفيف، نقول لكم غير بمقادير خفيفة بسم الله، يعني تقدروا تحضروه في وقت غير خفيف. هذا هو الكيك اللي حضرته معاكم بسم الله، يعني حبيت نوريكم كيفاش جاني خفيف بالبزاف، وان شاء الله انتو تاني تحضروه للعائلة تاعكم ولا درتوه تاكلوه بالصحة. وما بقى لي غير نقول لكم في امان الله.